اذا مست الكرامة. على الحكومة تحشم نفسها وتوخر هاي البلبلة وتردد حقوق الناس، وجدا بسيطة مطالبنا. خلي المالكي يطلع بنفسه يقول نفذت 1 2 3، تعالوا انتم شوفوا، واطلعوا على البرلمان، انتم البرلمان. اما جعجعه. بالمناسبة خال انور ترى يسولف شكل وافعاله شكل، يدز يفاوض من صفحة ويريد يضرب من صفحة، هذا التلاون. لا، دقيقة، هذا اجندة خارجية. شوفوا لنا حل بالحكومة. انا برايي يعني اذا ما صار حل راح تصير مشكلة بالعراق لها اول ما لها تالي. لا، انت هنا تتحدث عن السيد نور المالكي كرئيس حكومة ولا كصديق؟ يعني هو بصفته صديقك. نور المالكي كرئيس حكومة ولا كصديق؟ لا انت ما تقول تشبثني، يعني ما اشبثك، هذا الواقع. يعني شو نغير التاريخ يا رجل؟ نغير التاريخ، ما كان صديقك، ما كان صديقك، نغير التاريخ. شكرا. زين ماشي، انا اطلب نور المالكي مناظرة وجه بوجه على التلفزيون امام كل قنوات العالم. يلا انت ناظر، انا احنا وياه، ما بها شيء. شيخ علي حاتم، شكرا جزيلا لكم، كنتم معنا مباشرة من الرمادي، شكرا جزيلا.